السلام عليكم. دكتور أشرف فهمي. Today we will talk about the Anglo-Saxons in Britain. نكمل تاريخ بريطانيا. وبناخد النهاردة the Anglo-Saxons in Britain. The term Anglo-Saxon refers to the settlers from the German regions of Anglia and Saxony who made their way over to Britain after the fall of the Roman Empire. أخدنا المرة اللي فاتت the Romans وعرفنا قد إيه دخلوا تكنولوجي و pleasure, entertainment, welfare to Britain. المصطلح أنجلو ساكسونز بيشير إلى المستوطنين اللي جم من المناطق الألمانية اللي كانت اسمها أنجلا ساكسوني واللي أخدوا طريقهم إلى بريطانيا بعد سقوط الإمبراطورية الرومانية. The Anglo-Saxons ruled England for 600 years from 410 to or till 1066, and this is an important date in Britain history. التاريخ ده تاريخ مهم جدا في تاريخ بريطانيا 1066, forming its culture, language and borders. الأنجلو ساكسونز حكموا إنجلترا 600 سنة من 410 لحد 1066. هم اللي كونوا ثقافتها ولغتها وحدودها، حتى تحسوا إن كلمة أنجلو ساكسونز أو الأنجلي جاي من كلمة أنجلز واللي هي الإنجليزي اللي هي English. The Anglo-Saxon era or age is called the Dark Age، ولكن عصر الأنجلو-ساكسونز بيسمى العصر المظلم. By the 9th century. By the 9th century, the country was divided into 4 kingdoms. اتقسمت قبل القرن التاسع بريطانيا إلى 4 ممالك: Northumbria, Mercia, East Anglia, and Wessex. The Romans' armies withdrew from Britain in the 5th century to defend the crowning center of the empire. Britain was of little value. الجيوش الرومانية انسحبت من بريطانيا في القرن الخامس علشان تحمي أو تدافع عن تفتت مركز الإمبراطورية بتاعتها، وبريطانيا أصبحت قيمتها أقل. في الوقت ده at that time yachts or yachts يعني yachts عشان بالجيرمان بننطق الجي لتر ده كأنه يي or واي، فبنقدر نقول عليها بالإنجليش يوتس أو يوتس يعني الاتنين صح. يوتس and فريجنز أو فريزيانز from دنمارك، دول بقى قبائل جت من الدنمارك. were also settling in the British Isles، دول كمان استوطنوا في الجزر البريطانية. The Anglo-Saxon influence، هنشوف بقى تأثير الأنجلو-ساكسونز. Number A في building في المباني. They replaced the Romans stone building with wooden ones. استبدلوا المباني الحجرية بتاعت الرومانز بمباني خشبية. طيب language. They spoke their own language اللي احنا سميناه بعد كده the Old English which gave rise to the English spoken today، وهو ده الانجليش اللي اتطور لحد ما وصل للانجليش بتاع دلوقتي. طيب what about religion؟ الدين. The Anglo-Saxons were pagans يعني وثنيين. When they came to Britain كانوا وثنيين. They worshipped gods of nature and held springs, wells, rocks and trees in reverence، يعني كانوا بيعبدوا
آلهة من الطبيعة. وعملوا ينابيع مية وآبار وصخور وأشجار تقديسا للطبيعة. Religion wasn't a source of spiritual revelation. ما كانتش الدين بالنسبة لهم مصدر للوحي الروحي. It was a means of ensuring success in material things. ولكن كانت وسيلة تأكيد أو ضمان نجاح مادي. For example, you might pray to a particular goddess for a successful harvest. فمثلا انت ممكن تصلي الى آلهة. طبعا goddess دي الفيميل من god، يعني كمان هم عندهم تأنيث وتذكير للآلهة، فgod هو الإله المذكر وgoddess دي الإلهة المؤنثة. فممكن انك تعبد او تصلي او تدعو لآلهة علشان تديلك مثلا حصاد ناجح or for victory in battle، او علشان تاخد نصر في معركة. A few of the main Anglo-Saxon gods were في بقى منهم تيو، وودن or Odin، Thor، وده ممكن يكون مشهور شوية، and Freya, whose names are remembered in our days of the week: Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday. دول أساميهم جم من أسامي الجادز دي. يعني تيو ده اللي جا منها تيوزداي، وأودن ده اللي جا منه وينزداي، وثور اللي جا منه ثيرزداي، وفريا اللي جا منه فرايداي. فدي الأسماء اللي هي تعتبر أصول أيام الأسبوع in English: Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday. But the arrival of Saint Augustine converted most the country to Christianity. ولكن وصول بقى سانت أوغسطين بدأ يحول البلد تقريبا أو معظمها إلى المسيحية. Religious observance، كان في شعائر دينية consisted of invocations and charms، توسل وتضرع to ensure the God's help in securing a desired outcome in the material world. وكان هدف كل الشعائر الدينية من توسل وتضرع زي ما اتفقنا هي تأكيد أو ضمان مساعدة الآلهة في إنهم يأمنوا مخارج أو ناتج مرغوب في الحياة أو العالم المادي. Though the presence of grave goods indicate a belief in an afterlife. وكمان رغم ان في وجود لبضائع او ادوات موجودة في مقابرهم، دي بتوضح اعتقادهم بالحياة الاخرى او الحياة بعد الموت. There is a possibility that female slaves may have been sacrificed on the death of a male owner and included in the grave to accompany him in the next world. حتى كمان كانوا في احتمالية بنفهم منها إن الخدم النساء منهم أو اللي هم الإماء يعني كانوا بيضحوا بيهم بعد موت المالك الذكر، كانوا بيضحوا معاه بخادماته علشان تبقى موجودة معاه في العالم الآخر. political shape، تعالوا بقى نشوف الشكل السياسي. During the rule of Anglo-Saxon, Britain's political landscape underwent many changes. حصل فيها تغيرات كبيرة جدا. في حاجة اسمها The Chronicle. The Chronicle هي الوقائع أو الكرونيكل دي هي عبارة عن It's a series of documents written in Old English. يبقى الكرونيكل هي عبارة عن سلسلة من الوثائق اتكتبت في أو اتكتبت باللغة الإنجليزية القديمة. Most of our information we have about Anglo-Saxons come from Chronicle. كل المعلومات اللي احنا بنعرفها دلوقتي دي جاية من الكرونيكل دي.
Chronicle recorded the major events of that time. الكرونيكل دي سجلت لنا أهم أحداث هذا العصر. Among them من بينهم it describes important battles and rise and fall of kings and bishops. سجلت لنا ووصفت لنا معارك أو مواقع هامة وسقوط وظهور ملوك وأساقفة. It begins with the story of Hengst and Horse in 449 وبدأت بقصة Hengst and Horse أو Horses اللي هم الملوك الألمان. It's worth noticing that these documents were ordered by King Alfred the Great وده كان معمولة بأمر من الملك ألفرد العظيم. طبعا قراءتنا في كالتشر 1 ومحاضرات اللي بتكون في كالتشر 1 بتساعدنا شوية في توضيح الرؤى اللي هنا، على أساس إن هنا طبعا احنا بناخد ده كأنه ليفل 2، فالليفل ده بيكون أعلى وأوضح ومعتمد على انفورميشن كتير أخدناها في كالتشر 1. طيب Society was divided into social classes as follows. المجتمع بقى كان بيتقسم لطبقات اجتماعية كالآتي. Number 1 the king at the top. He was essentially a war leader. الملك وكان بيعتبر هو قائد الحرب. Number 2 the free man. The upper class in Athens. A man could be a thane if he owned at least 5 hides of land. الفريمان اللي هم الطبقة العليا اللي بيبقوا اسمهم ثينز، وأي حد يقدر يبقى ثين لو امتلك على الأقل 5 hides of land. يعني طب الهايد يعني ايه؟ A hide was defined as the amount of land necessary to provide a living for one family. الهايد حاجة شبه الفدان كده. الفدان الواحد ده أو الهايد الواحد كان معروف بأنه ممكن يعيش عيلة واحدة. لو عندي 5 من الهايدز دي ممكن اخد لقب أو منصب ثين. طيب the lower class is girls or girls. بيتكتب كده أو كده بالنسبة ده. الكيرل could actually be richer than the same. رغم ان هما اللور كلاس الا ان ممكن يكون اغنى من الثين. Number 3 slaves. They come at the bottom of social classes below the thin and girl. والslaves اللي هما العبيد طبعا بيكونوا تحت الاتنين. Rich lords lived on estates with a main rectangular hall surrounded by buildings for various living, working and storage purposes. واللوردز الأغنياء كانوا بيعيشوا في عقارات كبيرة فيها زي ساحة مستطيلة أساسية محاطة بمباني لأغراض متعددة من المعيشة والعمل والتخزين. Slavery العبودية في العصر ده. Slavery was one of the commercial enterprises of the Dark Age life. مننساش إن العصر ده بتاع الانجلو-ساكسونز هو اسمه Dark Age. فالعبودية كانت تعتبر واحدة من المشاريع التجارية في حياة العصر المظلم ده. The way in there were many sources of slaves. وكان في مصادر كتير من السليفز. One could have the bad luck to be born a slave. في واحد حظه سيء هو اتولد أصلا slave أو اتولد عبد already. Number 2 wars were the most frequent sources of slaves. المصدر التاني من الحروب أو عبيد من الحروب كغنائم يعني. Number 3 one could be slave if he was unable to pay a fine or debt. اللي مش بيقدر يدفع غرامة أو يدفع دينه بيتحول إلى عبد. Number 4 in some cases
a family had to sell a child into slavery in time of famine to ensure the child's survival. في بعض العائلات كانت بتبيع طفلها للعبودية في وقت المجاعات علشان يعني تضمن حياة الطفل. The way out, slavery wasn't necessarily a lifetime sentence. وفي نفس الوقت العبودية ما كانتش تعتبر حكم مدى الحياة. A slave could be freed in these cases. نقدر ناخد حرية العبد في الحالات دي. A slave could be ransomed by his relatives. ممكن يتحرر عن طريق أقاربه يحرروا. A slave could be granted freedom in an honor will. أو يتحرر برغبة المالك أو صاحبه أو سيده. Number 3, one who became a slave because of a debt might be freed when the value of his labor reaches the value of the debt. اللي معمول له عبوديته بسبب دين لما فترة عمله تغطي دينه فيبقى هو كده تم تحريره أيضا. ده بنتكلم عن clothing عن الملابس في الانجلو-ساكسونز تايم أو في الدارك ايج. Number 1, the robe or tie was the common garment for men. ده كان الزي الرسمي للرجال. Completed by hose and soft shoes. حاجة شبه الروب أو التونيك كده ويكملوا بقى بحزام كده وشوز كويس. The robe, number 2, the robe or dress was a common garment for women extended to the feet. الستات بقى يلبسوا فستان أو روب كده لحد قدمهم لحد أقدامهم يعني. The usual materials were linen and wool. والمواد اللي كانوا بيعملوا منها الهدوم كان الكتان والصوف linen and wool. Number 4, brushes were used to fix clothing by rich and poor. البرش ده كان موجود وبيتحط على الهدوم سواء للفقير أو للغني. and amulets دي اللي هي التمائم of stones were worn for luck. التميمة دي بيلبسوها عشان الحظ كانت بتبقى مصنوعة من الستونز فكانت برضو من ضمن الحاجات اللي بيلبسوها. طيب نتكلم عن weapons عن الأسلحة. كان في number 1 spears and shells رماح ودروع were used by ordinary people ودول كان الناس العادية تستخدم. number 2 swords with hilts يعني مقابض سيوف بمقابض were used by nobility اللي هم النوبلز يعني الطبقة الأعلى شوية. number 3 shells were round made of wood covered with leather and had an iron bus in the center. والشيلز اللي هي الدروع كانت مدورة مصنوعة من الخشب مغطى بالجلد وكان ليها مقدمة حديدية في المنتصف. نتكلم عن الليجر عن الترفيه زي ما كان الرومانز عندهم ليجر وقدموا لنا حاجات كتير فيها ليجر وبلاجر ريلاكسيشن فكان في ليجر برضو في الانجلو-ساكسونز تايم. when they weren't fighting لما كانوش بيحاربوا في الوقت ده the Anglo-Saxons spent pastime dice board game like chess and riddles. كانوا بيقضوا وقتهم بلعب الألعاب النرد دي اللي هي بالظهر يعني وألعاب البورد جيمز زي الشطرنج مثلا. horse riding and hunting were also popular. كمان ركوب الخيل والصيد كانوا مشهورين جدا في الوقت ده. at feasts في الأعياد والمهرجانات the most common entertainment was harp, juggling balls and knives. في الأعياد بقى كان الأشهر في الترفيه الآلة موسيقية كده اسمها هارب اللي هي القيثارة juggling balls وحفلات راقصة كده بالحجل أو بالتنطيط يعني والنايفز اللي هي السكاكين أو يعني أجزاء كده كانوا بيتسلوا بيها يعني في الفاستس. طيب كان في farming and food بالنسبة بقى للأكل والزراعة. plants بالنسبة للنباتات the Anglo-Saxons grew wheat, oats, rye,
barley, beans and lentils. بالنسبة للزرع الأنجلو-ساكسون زرعوا القمح والشوفان وحاجة اسمها الجاودر أو الجاودر والشعير والفول والعدس. بالنسبة للأنيمالز Anglo-Saxons kept many of animals such as cattle, sheep, goats and pigs. كان حيوانات الماشية والأغنام والمعيز والخنازير. Horses and oxen were raised for heavy farm labor and transportation. أما الخيول والتيران فكانوا بيتربوا علشان عمل الزراعة التقيل والنقل. وكان horses were also used in wars وكانوا بيستخدموا الخيول في الحرب، وده شبيه جدا برومانز اللي شاف المحاضرة اللي فاتت. Number 4 honey was only sweetener in use. الحلوى الوحيدة المستخدمة هو العسل and it was used to make the alcoholic beverage mead. وكان بيتعمل منه برضو ميد اللي كانوا بيشربوه قبل كده اللي أخدناه الميكستشر اللي كان بيكون خليط بالعسل، فده يعتبر مشروب كحولي مخلوط بالعسل. pottery اللي هو أعمال الفخار. Early Saxons pottery sees a return to pre-Roman technology for two reasons. رجعنا لعصر ما قبل الرومان في صناعة البوتري وده لسببين. Number 1 the potter's wheel is abundant in favor of hand building techniques. عجلة البوتر ده اللي هو صانع الفخار تم هجرها لصالح أساليب البناء اليدوي. Number 2 the low density of population made the large manufacture of pottery uneconomic. الكثافة السكانية المنخفضة خلت إن الصناعة كبيرة بتاعت الفخار مش اقتصادية. It's only in the later Saxon period with the growth of monasteries and settlement the pottery production started to come back. ما حصلش ده غير في أواخر عصر الساكسون بيريد لما حصل نمو في الأديرة والاستوطان فبدأ إنتاج الفخار يرجع تاني. ده كده يعني جزء كبير جدا من Anglo-Saxons life or the dark age life in Britain. دكتور أشرف فهمي، تواصلوا معايا لأي أسئلة أو أي استفسارات. Thank you and good luck.